هذه راك جايبني نخطبها لك يا وليدي. يا وليدي هذه راهي كبيرة عليا، ماكش تشوف مليح ولا؟ شحال في عمرها؟ زايدة في 2004 يما، زايدة في 2004. انا في عمري 50 سنه، ما لحقتش المرحلة هذه اللي لحقتها هي. لا لا، ماهيش كبيرة يما، تبان لك بك زايدة في 2004. الله يبارك، باين بلي توكلوها مليح، متهليين فيها، الله يبارك، خمسة وخموس. يا وليدي على ما خليتنيش نروح نجيب لك انا بنت خالتك دايرة كي ال cure-dent، عود الاسنان، كي تقلقك نقي بها سنيك. يا وليدي هذه كي تقلقها تكرفسك وترميك في التواليت وترمي موراك كلمه. وليدي يما، لا لا، شابه شابه شابه. يا وليدي هذه كي نرقدوا في الليل انا وبابا تجي تاكلنا كون تجوع، انا نخاف يما. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وبنتكم تقرا؟ Normalement كملت الجامعه، تقرا في ال lycée. يا وليدي يا وليدي يرحم والديك يما، بهدلتيني مع نسابي يما. وهذا الشيء طبيعي ولا اصطناعي؟ طبيعي، الله يبارك. قلت لك يا وليدي هذو ما شاء الله متهلين في ولادهم، يوكلوهم غير ال bio، ولا غاد تحب تقصر بك والله.